والله وسووها ولد الشايب، سووها احفاد علي الكرار، زلم العراق الابطال، المقاومة العراقية البطلة الشريفة الان تقصف قاعدة امريكية بالصواريخ البالستيه. وين هي القاعدة يا حسين؟ والله بسوريا. طيب منو بيها هاي القاعدة؟ ما بيها حدا، فاضية. اخلوها القوات الامريكية من كم يوم. يعني اطلقوا اول مرة يطلقون صواريخ باليستيه باتجاه قواعد امريكية وتكون القواعد فاضية وبسوريا. طيب ليش ما اطلقتوا على القواعد اللي موجودة بالعراق؟ مليان قواعد بالعراق، والعباس يمكن اكثر من عدد الجنود العراقيين موجود جنود امريكيين بالعراق. قاعدة عين الصقر وبقية القواعد ومطار بغداد الدولي عبارة عن ثكنة عسكرية أمريكية. شبيكم قواويد؟ شبيكم ولد ام حازم؟ شروقية العراق، أذناب وذيول إيران، ايش صار عليكم؟ تطلقون صواريخ باليستية على قاعدة أمريكية بريف الحسكة فاضية صار لها كم يوم، بعد ما عرفتوا أنه القاعدة تم إخلاءها وانسحبت القوات اللي فيها باتجاه أربيل، أربيل أقرب عليكم ترى ها، وباتجاه الأردن قصفتوا القاعدة. سود الله وجوه أمهاتكم.